فلامينغو فلامينغو، هكا كنا نسمعوا في الجو الاندلسي. donc وقيت فطور توا، معكم عمر بن شتيوه كالعاده. دخلنا direct في الموضوع، بحذانا الشيف امين بن عيسى، الشيف امين اللي سمعتوه برشا برشا برشا، فرحان تواجده اليوم معنا. يشاهدوا فينا en streaming على ال page Facebook Radio Cap Plus، 100% digital، 100% hit. donc سعيد برشا باستضافتك شيف، مرحبا بك. وبيك عايشك، بارك الله فيك على الاستضافه، وفرحان برشا اللي انا بحذاك توا، وكنا نسمع بعضنا بالتليفون، ديما نتابعوا بعضنا، اما توا على عين المكان وفي الواقع نتاعنا، وان شاء الله كالعادة نفيدوا المستمعين نتاعنا واللي يتفرجوا فينا ب recettes مزيانه وحكايات مزيانه على الكوجينه. اكيد يا سيدي، كما كنت قلت قبل، انا ثلاثة دباير، معناها شيف امين ديما موجودة يظهر لي اليوم. ديما دبارة موجودة وما عندناش حتى اشكالية في حتى recette، وبقدره ربي معناها وين انا نقول المستمعين نتاعنا اللي باش يتابعونا على Cap Plus وفي البرنامج نتاعنا هذايا. اللي هو rubrique مخميخه. rubrique مخميخه، واللي باش تكون معك انت، راهو اي حاجة يقصدونا فيها نحن باش نكونوا موجودين، وباش نكونوا نحاولوا نقربوا ال maximum الماكلة نتاعنا والافكار تاع الماكله. وكما العادة تعرف عمر انت، راهو اللي انا نقول ديما الكوجينه ما فماش حاجة صعيبة وما فماش قواعد صعيبة اللي ياسر تقلق، فما اساسيات نعرفوهم شوي شوي، وقدرة ربي كل شيء يكون مريقل. اما فما حاجة ما ننساهاش شيف، كنت قلتها لي قبل، قلت لي الكوجينه ديما لازمك à la page، ديما حاجات جديدة في الكوجينه. ديما فما الافكار الجديدة وفما الحاجات الجديده، و باش تنجم تعرف الحاجات الجدد لازم تفهم اللي تقول انا يلزمني يوميا نطلع ايش فما جديد. معناها بعبارة اوضح ان الكلام جديد، ديما نتعلم. الجماعة في اللوف يقولوا لك ال trend، ال tendance، معناها ديما تتبع. ال tendance ديما موجوده، خاطر شنو واش يقول هو، عندنا فما عقلية باش تكون انت à la page. كيفاش تصير الحكايه؟ اول حاجة راهو فما championnat du monde، فما coupe du monde، فما ناس تعمل des recherches، فما معناها هذيا كيما نقولوا انا اللي نعرفه انا نابليون قبل غرس فيهم غرس فيهم الافكار تاع ال concours ما بين انا وياك، شكون يجيب حاجة جديده، شكون يجيب كذا. كيما توا انت في الحوايج تعرف 2024 فما collection جديدة تاع سوريا، باش نختاروا فما 12 ولا 15 واحد يعملوا في ال dessin وتو يشوفوا، كيما في الكراهب كيما في الماكله، احنا نشوفوا عام الجاي في 2024 شنو مثلا كعبة كرواسون كيفاش تولي، les sauces فما جديده، نشوفوا العباد ايش تولي تاكل. معني فما ناس راهي هذه كانت هي tradition كانت قديمة عندهم وهما ديما يبنيوا فيها من وقتهم، معناها احلى توا. نجموا نشوفوا كرواسون حارة كما يقولوا لي في اللوفه. نجموا نشوفوا مش كرواسون نجموا. في الاخراج الرقمي بشير ولد domaine ك عاد. قول اي صحيح، هو بشير ولد domaine يعرف الشيء هذا، اما قول له راهو مادام تعرف حاجتين، فما تعرف المعاملة مع الخميره والمعاملة مع ال céréales، معناها الفارينه ولا سميد، نجم تعمل تحب. وسي بشير قول له راهو الكرواسون جاي في غلطه. يعرف الغلطة ولا ما يعرفهاش؟ كل ناخذوا l'astuce في ال Cap Plus تو. هو على خاطر الكرواسون جاي في غلطه، كيما قلنا وقت الشيف تاع نابليون نفس الحكايه، ولا ملك من الملوك لوي 16 ولا لوي 14، هذا هو تنزيد ثبت فيها المعلومه. في فرنسا معناها. عمل البريوش غلط فيه، بدا باش يصلح ويتوي ويعاود ويعمل في ال tourage اللي يعرفها، نتوي ونعاود وكذا، لين خرج كعبة الكرواسون. خرج اللي كعبة الكرواسون هي الهلاله. حلتها هذيك. اي، الهلاله هي الكرواسون، الاخرى اسمها pâte croissant، كي تبدا هلاله، شكل الهلال هذاك الكرواسون. واضح يا سيدي. باهي شيف امين، كنا ندردشوا في اللوف توا. وكنا نحكيو على les astuces، مادامنا في Cap Plus تشد فينا ساعة كلمة les astuces، يظهر لي هكا ولا لا؟ les astuces نتاع les composants، المكونات، اسرارها، est-ce que طبيعيه، مركبه، مهجنه، لا مسرطنه، لا كيميائيه، بيولوجيه، donc بحر كبير. وكنت حكيت لنا حتى على المايونيز، انا راني مدمن على المايونيز شيف. أه؟ اكيد، فما شوف فما حاجة بسيطة ياسر باش نسهلها ياسر. انا مثلا عملت معناها يلزمنا نكونوا نفهموا البساطة فين هي. مثلا انا نعلم برشا نسهلها للعباد. علمت البقلاوه مثال يعني ناخذ كان البقلاوه بالنسبة للانسان. صعيبه. شنو هي السر تاع البقلاوه؟ هو المراحل نتاعها لازمك تعرفهم، اما الانسان ياخو يتروك في حلين تراك، معناها في حلين الورقة نتاعها. اذا كنت تعلمها حلين الورق، الباقي كل يتركب ويصير. هذا الصعيب معناها. هذا الصعيب. ونحيناه. ونحيناه، تجي للقصة تقول يلزم بالمسطره، يلزم بالقالب، يلزم اي هذاك في ال commercial. اما انا ليا انا. انا نعلم، انا ديما عندي فكره، نحب السوابع تخدم. توا الماكلة اللي تشوف فيها كل انا ما نحبذهاش. علاش ما نحبذهاش؟ علاش؟ على خاطر كلها صناعيه، كلها مركبه. انا كي نحب نجي لدارك مثلا، استدعاني في دارك. باش تعمل لي، ربي سهل عليك خويا، تعمل لي في كوجينتك، تعمل لي كعب عظم ولا تعمل لي كعب حلو ولا نحبها من يدياتك. على ذيك تقولوا الماكلة فيها روح. صحيح. ما نحبش انا ما كي تحطها لي في ماكي صحيح تو، خاطر اي حاجة تعرف جاتو، اي خبزه جاتو، كل شيء قوالب، كل شيء sauce tomate حاضر يحل الحكه. robotisme. ولا فارينه. معناها انت باش تعمل بيتزا تلقى باكو بيتزا. صحيح نحن c'est commercial ونحبوا نخدموا تجاريا ونبيعوا produit وهذيك كل، اما انا نحبذ ديما الشيف، نحبذ الشيف الطبيعي. البصمة نتاع الشيف. البصمة نتاعو. وحاجه اخرى اللي انا نحب نبعد عليها هي كل ما هو مواد كيميائية نحب نبعد عليه. ايوه، اللي هي ولات معناها دارجه جدا في كوجينتنا اليوم. احنا صحة بدنا علاش الطيب في تلقى ناس يقول لك هو موت فجئي، ها هو لطف عليك مرض بك المرض الفلاني، ها هو نشوفه حتى من سنينا نحن قال اخر التيح. هو الاشكالية يلزمنا نحن نعرفوا طيبوا ماكله طبيعيه. يلزمنا توا مثلا في داركم كان تمشي لاي واحد في الدار ولا اصحابك ولا اي امراة تعرضها في الشارع، تو تمشي تقول لها فما جاتو يجي من غير سكر فانيليا وما غير خميره، تقول لك لا ما يجيش. مسلمات ولات. وقت اللي هما هذوك هم مواد كيميائيه. وفما البديل معناها. فما البديل اللي هو مثلا les recettes نتاعنا كل ينجموا يطلعوا ما غير خميره وما غير سكر vanillé. على ذاك لازمكم تتبعوا شيف امين في Cap Plus في مخميخه ديما. donc chef امين، هنا دخلنا direct في صلب الموضوع، باش تكونوا معنا اكيد. ان شاء الله. المشروع هذا. انا بالنسبة لي انا في المشروع هذا انا موجود، وباش نحاول نفيد المستمعين ولا المتفرجين اللي يتفرجوا فينا ويتبعوا فينا، باش نحاول نعطي ال maximum تاع الثنية السهلة تاع الكوجينه وال pâtisserie، خاطر نعملوا salé sucré ونعملوا حتى sur plan مثلا. هي فما حاجة اخرى زاد اللي زادها باش نقولها لك، هو عندنا ناس تتعلم الصنعة هذيا وال domaine. وانت formateur. formateur. الاشكالية لازم تتعلم كيفاش تسوق ال produit نتاعك. شنو هو التسويق؟ مش بيوع. كما قلنا احنا كعبة العظم تعملها قيمه، تحط لها صحن باهي، تحطها في position باهيه، تحطها في معناها مظهر باهي، تخرج ماكلتك بفكره باهيه. معناها هنا تولي عندك فكرة التسويق، تولي تنجم تبيع الحاجة. نحن زادنا هنا ماك تعرف في افكارنا هو التونسي مشكلته محدود، ينجم راهو يقول لك ليه انا ما نجمش ديما نجمش. ايش يقول لك؟ انا نجم نعمل barquette، نجم نعمل حتى خبز طابونه، نجم نعمل. توا تشوف الخبز ما فماش ناس تعمل لك افكار تاع boulangerie. تعرف ال baguette petit pain تعلم de façon يعملش، يجيش الواحد يقول له اي حاول باش تطلع لي خبز نجبد به الصغار مثلا. وهذا به الصغار. وهذا موضوع لك والشيف اليوم. حاجة من الحاجات. احنا راهو تو انا سامحني راهو نكمل معاك قصيتك على كلامك، راهو مش انا قاصد حاجه. اعطينا exemple احنا. انا عطيت exemple في بسطني. خاطر الناس الكل تنجم تعمل هي كيفاش انا باش نجبد العباد باش يشري حتى restaurant resto. باش يكون في ابهى حله معناها. ابهى حله الصحن هذاك شنو اللي يجبد الطن؟ باش يجبدوا بالطن اللي باش نوعية الطن، مش الاسم تاع الطن لا. كيفاش الطن تحطه؟ في l'assiette. هذه ال touche، هذه touche magique. هنا ناس ما تحبش معناها. تقول لك ليه انا un grand chef، انا كده. ليه ليه؟ هذا نرجعوا لل sujet، ديما نتعلموا. التواضع. يلزمنا ديما نتعلموا. التواضع من شيم الكبار. و donc نرجع للمقوله اللي شديتها وكبتيتها ça fait longtemps، انه كل يوم فما حاجات update، لازمك ديما à la page، ديما تتعلم. فما برشا حاجات ديما نتعلموا، وفما زاد حاجة اخرى اللي نقولها في الماكلة نتاعنا ولا في domaine الماكله، هي في المشاريع الكل والحكاية الكل. راهو نبدا من الصفر، نتعدى numéro 1، numéro 2، numéro 3، numéro 4، لين نوصل لل stabilité اللي حاجتي بها انا، ونوصل ونزيد. انا توا مثلا باش نحكي لك حكاية بسيطه، احنا نقريو عام كامل، نخرجوا التلامذه نتاعنا stagiaires. باهي، مثلا ناخذوا ال pâtisserie، انا الخدمة ما نمشيش انا ال pâtisserie نتعلم، ولا قبل ما كانش فما مثلا تيك توك ولا يوتيوب ولا كذا، انا خاطر من ال old school انت. انا من القدم. باهي، انا هنا كيفاش نتعلم؟ نرجعوا recette، مثلا ناخذوا ال pâte à sucre. pâte à sucre الاصلانيه تعلمتها مع التلميذ، مشى لل stage، جا وراها لي في المكتب. اوه، هذه اعتراف كبير. اللي تتاكل. معناها التلميذ يعلم الاستاذ. sauce ganache مثلا، les ganaches كنا مثلا هذايا الشوكولاتة كي تزيدها الحليب والزبده تسمى غاناش، كي تزيدها ال crème liquide تسمى غاناش، كي نزيدها ال crème fraîche تسمى غاناش. هي شوكولاتة باش تبدا كي تقص الجاتو يبدا طري، ما يبداش يابس حطب. في الاخراج بشير شيخ. اي، هذوما ثلاثة حاجات، اي ما افكار هما، انا نحكي ونحن حديث يجبد حديث، ماناش متصنعين، معناها نحكي اللي موجود. اكيد، احنا في بودكاست. اي صح، ما عندناش شو. فما حاجة اللي تعجبني فيك انت، وخاصة كي كنا خدمنا مع بعضنا وبرشا عباد اخرين خدموا معايا حتى في تلفز. الحاجة اللي يحكي ما فماش تركيب في الكلام، ما فماش حاجات قاعدين محضرين درسنا وقرينا الدرس وجينا طبقناه. تو تقبلنا شيخ. voilà، نحكيو معناها هذه الحاجات كيما الحقيقه. ما باش نرجع لك للخدمه، تعال نحكي لك مثلا انا من les émissions اللي نجحت فيهم وحبيتهم، اللي عملت حاجات ما تصدق، معناها في التلفزة عمري ما هزيت ماكله حاضره وطيبتها، كل شيء حضرته وقت حتى في ال direct. فما برشا. ما عندي حتى شيء مركب. تكون مركبه، donc هذا سر من اسرار الشيف. ما انا هذاك هو اللي نجحت به. به نرجع للموضوع، للتلامذه كي باش تتعلم، يخرجوا من ال stagiaires يجيبوا الافكار اللي في ال pâtisserie الكل تدور ويجيو يعاودوهم لي، نلقاهم انا appliqué. هي حاجة. الباهي، فما سؤال، احنا مادامنا spontanés على الاخر، فما سؤال، السيد المخرج عاود لي سؤال، message، خلي الناس يعيشوا معاه. ال couverture وال pâte à glace شنو هو الفرق؟ ولد domaine ك. لا، pâte à glace باهي، هي زوز انواع، هما زوز شوكولاته. انا في باش نبسطها، la couverture وال pâte à glace ماهمش même qualité. ال pâte à glace هي pâte يابسة تمشي ياسر لل décoration، باش تزين بها، باش كذا تقعد الكعبة مثلا الشوكولاتة يابسه. باش ناكلوا بعينينا يا سيدي. والاخرى ابن fluide وتعطي qualité وفيها ال brillance، فيها الزبده. كيما باش نسهلها، واحدة فيها زايدة زيت والاخرى ناقصه زيت. وواحدة زايدة كاكاو والاخرى اقل كاكاو. توافقني السيد المخرج؟ يظهر لي يوافقنا السيد المخرج. donc الاولاد وفما هذوما، تعرف علاش انا جاوبت هكايا؟ للناس باش تفهمنا كل، خاطر توا هو فما des détails اخرين صحيح نجم نقول عليهم، ولكن le beurre de cacao ما يعرفوش العباد وشنو هو ال beurre de cacao وشنو فيه وشنو فيه. هاكا سهلنا نحن بحاجات la qualité. مثلا احنا كي نعرفوا هذه فيها برشا شوكولاتة والاخرى اقل شوكولاته، والاخرى ما نزيدش، نخلينا باش نجموا نخدموا على رواحنا. باش نخدموا. donc chef، خلينا نحكيو على الخدمه، باش تكون معنا ان شاء الله donc في ال projet الجديد هذا. شيف امين، les surprises ما يوفيوش معاك. اكيد. الدباير ما توفيش، ما فماش هذا دبر عليا كان كراجلي ودبر عليا كان صاحبي وقضايا الطلاق ما فماش. لا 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 لا. طيبوا ماكله بنينه، تابعوا شيف امين، ال recettes ديما موجودة وبال pratique زاد. بال pratique هو باش نعملوهم. الحاجة الباهيه اللي نحن عندنا des recettes باش نصوروهم pratique باش يكونوا ما نعرفش. لا، مش مركبين، الشيف يجيب الماكلة حاضره ويحطها. لا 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 لا، هذا هو. السر نتاعنا النجاح. وصحيح باش حاجات باش ممكن تصير لنا، ماك تعرف احنا باش نخدموا باش نعملوا حاجه، فما ناس تعرفيش هي في علم الغيب باش يصير. احنا باش نحاولوا نقربوا ال maximum للسادة المستمعين المتفرجين. سيدي، ما دمنا نحكيو على les goûts، هذيك avant-goût للسادة المستمعين. voilà، احنا باش نعملوا حاجات كيما الناس الكل. وكيما قلت انت توا نرجعوا حكاية الطلاق وحكاية الواحد، بربي راهو ما فماش. نقول لك حاجه، انيها المراة التونسية عملت ستاجات في كوجين دارهم ساعة قبل ما تعرس، ما فماش. صدقني ممكن الجمعة الاخرى، جمعتين الاخرانيين، تدخل مع امها تقول لها ما فما شيء. اما هي من غير ما تشعر المراة راه تبدا مسجله الافكار تاع امها ومماتها وخالتها وكذا. بعد كي تدخل كوجينتها، les preuves اللي هي حتى الكوجينه في مخها اللي هي تشري مثلا، تعرف برشا عائلات نساء هما اللي يتلاو بالزهاز. الزهاز ايش فيه؟ ما هو ال matériel تاع الكوجينه، كاسرونات، كيسان، وصحنه، مش الراجل اللي يشريهم. bien sûr. بالنسبة لهكا الفكره، معناها من غير ما تشعر هي تبدا راهي تقول لك انا ما نعرفش نطيب، اما هي راهي في مخها تعرف الطيب. تعرف كل شيء. خاطر شريت المقله وشريت الكسرونه وشريت المرميطه وشريت الحكوك تاع اللفاحات. قل لي مالا. انا شي فهمين، تعرف باش نقول لك، اللي يسمعوا فينا واللي يتفرجوا فينا، surtout الرجال، باش نعملوا كل حلقة من حلقات الشيف امين خرجوا les recettes وعلقوا في الكوجين. فما حتى مشكله. اعملوا يا سيدي 24/7 كما قال لك، 7/7. اللي تقول لك ما لقيت ما نطيب، قول لها اليوم شنو؟ تقول لك مثلا اليوم الاربعاء، اليوم الثلاثاء، اليوم الخميس، هكا ارجع للفار تلقى الشيف امين بال signature نتاعو. احنا ان شاء الله، انا نقول انا ولا كلامك صحيح، ان شاء الله نعملوا برنامج تاع عام كامل 12 شهر، وبالطبيعه باش تلقى كل saison، معناها كيما نقولوا saison، معناها كل شتاء ماكلته، الربيع ماكلته. مانيش باش نعملوا مثلا نحن توا نقولوا في ال marché فما القناري، باش نعملوا des recettes بالقناري. مثلا. واذا كان لقينا ما احنا في ال marché مثلا اللوز غالي، اللوز غالي. نرفقوا احنا راه باش نبداو، ديما يرفق بكم راه. باش معناها كي نقولوا احنا اللوز غالي، مش obligatoire باش نعمل اللوز، والا عندنا طريقه اخرى في بقعة باش نعملوا les recettes نتاعنا راهم 100، 100 جرام، 50 جرام، نجم نخرج recette، ما عنديش مشكله. باش تنجم تعمل كعبه كعك ورقه، تنجم تعملها ب 100 جرام. لوز gestion اللي نحكيو عليها. يعطيك الصحه. شيف امين، donc باش نلقاو المالح والحلو زاد عاد ها. اكيد هذه حاجه. فماش شيف امين انا راني نعمل كان المالح ولا نعمل كان الحلو، شيف امين يظهر لي منه ومنه. احنا بالنسبة لي انا باش نعمل المالح والحلو، بعبارة اوضح باش نعملوا entrée، suite، dessert. باش نحاولوا زاده نسهلوا. اذا كان بالطبيعة مثلا recette ات باش تكون ciblée، باش تاخذ برشا وقت، باش نحاولوا نعملوا recette تنجم تكون مرة بمره، نجم تكون معناها entrée و suite و dessert في نهار واحد. احنا اما المفيد باش تاخذ مالح وحلو. ما نعرفش كيفاش، ما زلنا قاعدين نحضروا شنو باش نعملوا، ال programmation اللي باش نعملوها. اما راهو اللي ناكدوا باش يشوف فما ال fast-food، فما ال boulangerie، فما ال pâtisserie européenne traditionnelle، فما ال chocolaterie، فما jus، فما زاد ال cuisine على ال traditionnel chef. الحلو العربي. الحلو العربي donc. والحلو العربي فيه زوز انواع، فما حلو الزيت وفما حلو اللوز، وفما الحلو الشرقي اللي هو كما نقولوا البقلاوه التركية والبقلاوه اللبنانية والكنافه والجو. الاجواء هذيك كل نسهلوها. وفما زاد ال biscuiterie، كيما واحد عنده ولاد. توا شنو نحن مشكلتنا؟ الغلاء فين؟ في ال goûter تاع ولاد الصغار. خلينا نسيبليو زاد في حاجات ال fast-food زاد غالية بالنسبه. فما عائلات ال fast-food غاليه، كعبه baguette farcie ب 14000، راهو يحسها البو كي يبدا عنده زوز ولاد. فما زاد les plats festival، مثلا كما نقولوا عندك عائلة باش تعمل كسكسي، باش تعمل لمه، باش تعمل عرس، زاد راهو تنجم الناس كل. يعني تنجم تحاول تلقى حلول. الفاكهه، الغله، الحلو نتاعك كي تتعلم وتشوف معنا تولي تنجم تعمل الحلو نتاعك ترجع لك. احنا نجموا نعملوا معناها ب Cap Plus و l'émission نتاعنا ولا راهو نجموا نرجعوا القواعد اللمة في العائله. هذا المطلوب. ونعم نجموا، راهو برشا عائلات ينجموا يقصدونا، نعاونوهم حتى كيفاش باش يكونوا عرسهم de A jusqu'à Z، في الماكله، في l'entrée وال suite وال dessert. مش بيوع راهو، اما احنا نحاولوا باش نعاونوا العباد، معناها اللي خاطر فما. واحد يقدر باش يعمل عرس exemple بالملايين ولا حتى بمليون قال لي، وفما ناس ما عندهاش. هذا هو. كي يوفر لك السلعة ينجم اولاد الحومه واصحابه واحبابه يقعدوا على الميده ويخدموها. هذا هو شيف امين، donc old school. قال لكم انا راني مانيش من génération تيك توك، كما اليوم update هو راهو تلقاوها راهو على تيك توك شيف امين. هيك العادات المزيانه ديك لازمنا نرجعوها، وك الحاجات اللي رجعتنا للبركة وايامات البركة والايامات الزينه، ان شاء الله نرجعوها مع بعضنا في Cap Plus اللي هو بالرسمي radio totalement libre، totalement digital. donc شيف امين باش تبدع وباش تلعب لعبك كيما تحب انت وكيما تشتهي انت، حتى حد ما باش يقول لك راهو نحب l'article الفلاني ولا الفلاني. donc نوعد المشاهدين والمستمعين باش يتبعوا الشيف امين خاطر les surprises ماهيش باش توفى. هكا يظهر لي شيف نمشيو نعملوا ترتيحه ونقولوا للناس تستنانا coming soon، رانا محضرين برشا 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 جديد. كلمة الختام شيف، يلا. نعاود نقول بارك الله فيكم على الاستضافة هذيا وبارك الله فيكم. ولد الدار، راك انت واحد من l'équipe اليوم. صحيح. لا، بارك الله فيك. اما ما زاد واحد فما حاجات خلينا نحكي. 10 10 يا شيف امين. رانا العشرة، وشوف فما حاجة في كلمة الختام باش نقولها، فما حاجة تخدمها من الروح للروح. بمحبه. فما بلايص تخدم ماذا بيا بارك الله فيك وكا، ما كي تحس فما راس مالي شنية. انا نحكي على روحي. انا مثلا ونصور راديو، انا راس مالي هو معلومات نتاعي ياخذوهم العباد. كي ندز العباد ونعاون العباد، ما نجمش نعطي فلوس باش نكذب عليك ونقول هيا. كي نعاون انا عباد، فما مراة تنجم توا تسمع فيا ومن الراديو هذايا تحب تخدم المقروض، باش نعطيك مثلا في كلمة الختام ونقول لك قصة صغيره. تخدم المقروض، تبيعك المقروض نتاعها، تعلمته، تعيش فيها بعائلتها. Source. C'est un plus، معناها هكا عملت حاجة انت كراديو، كشيف وكشكون الناس اللي تخدم. برافو. دزينا مراة ولا راجل ولا وليد صغير ينجم يكون مسكين تلك حدود الله في حياته، يعمل المقروض، يبيع على روحه العطارة، 10 عطارة، خمسة، قسموا جيه. هذه التصويرة كانت عندي دار مماتي أنا في حم نلف، ندخل في الزنقة نلقى مراة مقعمزة حتى كرسي تخدم في المقروض. تصويره في مخي لتوا عايشة ولا عائلتها. voilà حكايه، معناها هو حكايتي كل مش كانوا العباد راهو ديما كي نحكي انا يجوعوا، لا غالب. donc شيف راس مالك ان شاء الله نفيدوا العباد. راس مالك مش كان معلوماتك، راس مالك هي القبول ومحبه الرسول، خاطر شيف امين بالحق برشا برشا محبه. معناها انا نعرف اللي feedback توصلني من المستمعين في كل بلاصة خدمت فيها معاك، الناس كل تسال على شيف امين، خاطر شيف امين الضحكة والضمار، ماهوش كلي حاجة pour la forme وبرا، معناها ال message يوصل. donc هذا باش نوعد المستمعين والمشاهدين باش تضحكوا معنا، باش تفرهدوا معنا، باش نعملوهم الكل و donc فما استفاده في الاخر. كان معاكم عمر بن شتيو من وراء الميكرو، هذا Cap Plus، ماهيش باش توفى les astuces يا شيف. يلا نخليكم، tchuss، bye bye.